ها كيفاش كتبيع ستيلو. الصاد بيع لي هاد الستيلو. هاد الستيلو غادي نسميه زريده. وعلاش زعما زريده وماشي شي لاعب واحد اخر؟ حيت زريده اللاعب الوحيد في البطولة اللي عنده دبانه. الصراحة ما فهمتكش، زيد وضح زيد. دابا الدبانه لقاسها الماء كتموت ياك؟ ولكن بنادم لقاسو الماء كيتهرس. زيد. وبعض المرات كيقدر كاع يتفرتت وكياكلو بوعو. وكنت كنحترمك اصاحبي، ولكن المشكل بوعو فيه الضيقه وخاصو ضروري يدير Ventoline عاد يقدر ياكل. الصاد انا راه قلت لك بيع لي السيلو ماشي صيفطني لبويا عمر. دابا تخيل معايا زربيه دايرة AirPods وكتغسل في الموتور ديالها في هاد البرد. الصاد راه بقى لي واحد شوية معاك وغادي نفركل. شوف من الاخر، فيك ما تشارك معنا في واحد الدار ديري لها مليون وغادي تاخذ انت الاول على ضمانتي. و affaire مزيانه هادي، نيت صيف صيف وخاصو شي صريف. مرحبا الله يودي، انا معاك. شحال بينا دابا حنايا؟ دابا حنايا تقريبا دابا يلاه كنجمعوا في الناس، الا وصلنا تقريبا 10 غادي نبداو باش تجينا رخيصة. صافي انا معاكم، هاك قيد لي سميتك هنايا باش تشد بلاصتك معانا. مرحبا الله يودي. ديك الستيلو الله يحفظك عطيتو لك قبيلة باش نقيد سميتي، وهو ما عنديش مشكل نعطيك الستيلو، غا هو غادي يتقام عليك ب 10 دراهم، ولا كنتي رجاوي غادي نخليه لك ب 5 دراهم والله يخلف على زريده.